السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو النهاردة فيديو الفيديو المنتظر. اتسألت كتير قوي على الأدوات والخامات اللي أنا بستخدمها واستخدام كل أداة منهم. بصراحة أنا كنت مأجلة الفيديو ده لأني كنت ناوية أشتري حاجات تانية، سواء كانت أدوات أو من الخامات. فكنت حابة ان انا استنى اما اجيب الحاجات دي وبعدين اعمل الفيديو، بس بصراحة فكرت برضو قلت يعني انا شغالة بالادوات اللي انا هوريها لكم النهاردة دي تقريبا سنة او سنة ونص، عملت بيها كل القطع اللي انتوا شايفينها، سواء كانت على القناة او على صفحة الفيس. فقلت لا، يعني ممكن ان الانسان يستكفي بالخامات دي لو هو مش عايز يشتري الحاجات التانية دي. فحبيت ان انا اقول لكم برضو، ولو اشتريت اي حاجة تانية جديدة هبقى اقول لكم عليها ان شاء الله. اول حاجه هنتكلم عليها النهارده هي القصافات بتاعتنا. زي ما انتم شايفين انا بوريكم كل حاجه موجوده عندي، سواء كنت اللي بستخدمها او اللي ما بستخدمهاش، وهقول لكم على كل حاجه فيها مميزاتها وعيوبها بالنسبه لي واستخداماتها. هما دول كل القصافات الموجودين عندي. نبتدي الاول بالقصافه الكبيره. القصافه الكبيره دي انا قعدت فتره ما كنتش جايباها، كنت معايا الصغيره بس بصراحه السلك اللي هو 1 ملي فاكتر كان بيبقى صعب جدا وبيتعب لي ايديا. زي ما انتوا شايفين انا عندي هنا اسلاك، دي اسلاك تخينه شويه، انا بصراحه نادرا جدا جدا ما بستخدمها، كنت شاريها لسه في اول ما كنت بجرب. بس زي ما انتوا شايفين ده سلك 1.2 من 10. يعني حاولت ان انا اقصه، اتقص بالصغير اتقص بس بعد صعوبة، بالكبيرة اتقصت على طول. فده هيفرق معايا مع الواحد لما يجي يستخدم ال يعني مع الشغل والقص الكتير. يعني اما الواحد يتك على ايده شوية في قص قطع او قطعتين ماشي، انما لما يبقى شغل مستمر صعب. حتى هنا ده السلك 3 ملي. حتى القصافة الكبيرة بتاعتي دي ما قصتهوش، بس انا ما بستخدمش ابدا السلك التخين ده. فانا بالنسبة لي القصافة دي كافية جدا لقص لغاية 1 ملي او 1.2 من 10 ملي. القصافة دي انا كنت شارياها من محل ادوات العدد، او ادوات الحدايد والبويات. القصافات الصغيرين كنت شاريهم من محل بتاع ادوات الاكسسوارات. زي ما انتم شايفين اي قصافة بيبقى ليها جزء او ناحية فيها جزء داخلي كده، والناحية التانية بيبقى مسطحة. احنا لو جينا قصينا السلك من الجزء الغائر ده او الجزء اللي فيه زي نتوء، او مش عارفة اسميها ايه بصراحة، بس هي زي ما يكون جزء غائر اللي جوه كده. فاحنا لو جينا قصينا من الجزء ده السلك هياخد نفس شكل اللي زي المثلث كده، زي زاوية المثلث بالظبط. فالسلك هيطلع معانا مدبب له حدة جامدة. انما لو قصيناه من الجزء الناعم زي ما انتم شايفين الجزء الطري، هيطلع معايا السلك بالظبط فلاش بيسموه، او يعني زاويته مظبوطه ما فيهوش اي اجزاء مدببه. فاحنا لازم نحرص دايما ان اي سلك لما نيجي نفنشه يبقى، لو هنعمل بيه لوبس او نعمل دوائر او حلقات او اي مكان اللي هنعمله، لازم يكون النهايه بتاعته فلاش او مستوي. انا لما باجي اشكل اشتغل مثلا دلاية او كده، انا مش كل لما اجي اقص سلك يعني لما اجي في الاول خالص اجيب الاسلاك اللي هبتدي اشتغل بيها، مش بهتم قوي ان انا اخلي كل سلك يبقى فلاش من ناحيتين، لان انا عارفه ان انا كده كده طبيعي مع الشغل هيتطلب مني بعد كده ان انا اقصقص حتت من الاسلاك او كده. فكل اللي انا بهتم بيه ان انا قبل ما افنش السلك اقصه من الناحية المستوية فيبقى فلاش معايا، ويبقى الفينش بتاع الشغل كويس. هنا بقى معايا قصافات الضوافر العادية خالص. القصافات دي انا بحبها اكتر في السلك 3 من 10، سلك الويف بتاعي بالذات لما يكون في شغل ويف زي ما انتم شايفين كده. انا هوريكم دلوقتي الفرق ما بين القصافتين، سواء كانت الصغيرة او القصافة بتاعت
الضوافر. انا عندي هنا اسلاك، بواقي اسلاك عايزة اقصها. فلو جبت القصافة العادية والصغيرة مش الكبيرة، ويعني اكتر ما هستطيع ان انا هبقى عايزة الزق القصافة في القطعة بتاعتي عشان اقص السلك اقصر حاجة اقدرها. زي ما انتم شايفين بيبقى فيه برضو فرق، ولو كنت لو كان باين يا رب يكون باين بالنسبة لكم، في جزء السلك واضح جدا. لا، هاجي بالقصافة وهقوم قصة الجزء هيقص معايا حتة. الجزئية دي انا ساعات بالذات في الاجزاء اللي انا ببقى عاملة فيها ويف وكده، ببقى محتاجة ان انا اقصها اقصر حاجة عشان لما اضغطها بالزرادية الناعمة ما يبقاش عندي اي بروز او اي اجزاء تخربشني او تفك مع الاستخدام او اي حاجة من دي. عشان كده دايما بحب القصافة بتاعة الضوافر للأسلاك الرفيعة بتاعتي. القصافة السمراء اللي هي زي الحمراء اللي انتوا كنتوا شايفينها في الأول دي أنا كنت جايبها طقم 3 قطع مع بعض، هي بالظبط نفس الحمراء، بس الجزئين اللي تحت اللي بين الايدين الزرادية بايظة، فعشان كده أنا مش بستخدمها. نيجي بقى للزراديات المبططة بتاعتنا او الناعمة والخشنة. دي اكتر زرادية انا بحب استخدمها، اللي كان بيشوف اي فيديوهاتي هيعرف ان انا لازم في كل الفيديوهات بستخدم دي الاساسية عندي. ليه؟ لان طرفها زي ما انتم شايفين رفيع، الطرف الرفيع ده بيساعدني ان انا احرك لو السلك رفيع مثلا معايا او عايزه احركه، الفه على اجزاء صغيره. بيساعدني الحرف المدبب بتاعها ده ان انا اوصل لاجزاء دقيقة في الشغل بتاعي، واحرك الاسلاك زي ما انا عايزة او اضغط اطراف اسلاك. يعني بصراحة مهمة جدا ومفيدة جدا بالنسبة لي ان هي تكون طرفها رفيع كده. طبعا دي ناعمة تماما من جوه، ما فيهاش اي بروز، لان السلك طبعا بيتأثر جامد وبيتعلم فيه، فده شيء مهم. الزرادية الناعمة التانية اللي هي اللي مش مدببة، زي ما انتم شايفين برضو انا بستخدمها. بستخدمها مثلا في ان انا زي ما انتم شايفين اضغط على الويف كله من اوله لاخره، او كمان بالذات لما احب ان انا اعمل لوب او حلزون. زي ما انتم شايفين انا هوريكم دلوقتي ازاي لما اجي بالزرادية المبرومة وببتدي اعمل اول الحلزون بتاعي، بلف لفة او لفتين لغاية ما بقى خلاص مش هينفع ان انا الف بالزرادية المبرومة، يا اما هغير او هبوظ شكل الحلزون بتاعي. ساعتها بحب استخدم الزراير دي. زي ما انتم شايفين الزرادية اهي، زي ما انتم شايفين في نور باين بالزرادية التانية، ده معناه ان العزم بتاعها او قوة المسك بتاعها ضعيف، بالذات في الجزء اللي تحت. فعشان كده انا عشان اعرف امسك الحلزون كويس، ده هيستدعي مني ان انا اضغط جامد بالزرادية على السلك، فده بيؤدي في الاخر ان انا يحصل غصب عني علامات ولو كانت بسيطة مع ان هي ناعمة. فانا عشان اتجنب ده بستخدم الزراير دي عزمها اكبر او اقوى، فبتساعدني ان انا امسك زي ما انتم شايفين السلك الحلزون والفه بكل سهوله جدا من غير ما اضطر ان انا اضغط جامد على الزراديه او اتك جامد. طبعا في زراديات مخصوصه اسمها نايلون بلايرز، بتبقى مبطنه بالسيليكون فما ما تخربش، بس هي انا مش موجوده معايا دلوقتي. الزراديه اللي انتوا شايفينها دي زراديه خشنه، انا ما اشتريتهاش، هي كانت جايه طقم التلاتة مع بعض زي ما انتوا شايفين. انا ما بستخدمهاش نهائيا الزراديه دي، اولا هي خشنه، بتحلم في السلك بشكل كبير. الطقم ده كان كله من اوله لاخره بصراحه كان وحش جدا زي ما انتم شايفين، بايظ من كل حته. ولو استخدمتوا اسلاك مقاساتها صغيره يعني مش هتحتاجوا ابدا ان انتوا تستخدموا زراديه خشنه زي دي. من اهم العدد برضو اللي موجودة معانا هي الزراديات المبرومة. دي مهمة جدا بنشكل بيها اشكال كتيرة قوي. زي ما انتم شايفين انا معايا هنا 3 زراديات، هما زراديتين الاتنين دول اللي انا ماسكاهم هما اللي انا بستخدمهم، مبستخدمش غيرهم. الكبيرة دي فيها مقاسات كبيرة، زي ما انتم شايفين الفرق بين الاتنين واضح جدا. لو كنت محتاجة اعمل حلقات كبيرة او لوبس كبيرة وفي نفس الوقت محملة جدا،
ويعني ممكن استخدم معاها اسلاك تخاناتها كبيرة او سمكها كبير، مش بس اللوب يبقى حجمه اكبر، لا كمان السلك ممكن يبقى تخين، مفيش مشكلة، هتقدر معايا ان هي تستحمل معاه. زي ما انتم شايفين انا معلمة في الزرادية علامات بالقلم. بكل بساطة جدا بتجيبوا اي قلم حتى لو مش ماركر. انا جبت الاول استخدمت القلم الازرق ده بس ما كانش واضح على الكاميرا، فهجيب قلم اسمر واعلم هيبان ان شاء الله. ايه فايدة ان انا اعلم في الزرادية؟ ليها فوائد كتير، من اهمها ان انا لما اجي اعمل مثلا سلسلة فيها لينكات كتير، وحدات كتير، محتاجة ان كل الوحدات تبقى مقاس اللوب فيها او مقاس الدايرة اللي فيها تبقى واحد، عشان يبقى الفينش مظبوط، كأن مش لا واحدة كبيرة واحدة صغيرة. محتاجة يبقى فيه كونسيستنسي في الحجم بتاعي. فده بدل ما اعتمد على الذاكرة ومرة تطلع مظبوطة ومرة لا ومكررها عيدها، لا انا بعلم، فكل قطعة ببقى نفس المكان بالظبط هو اللي بستخدم فيه الزرادية المبرومة، فده بتسهل عليا الشغل جدا جدا جدا. حاجة كمان زي ما انتم شايفين انا ساعات لما باجي اعمل لوب او دايرة، زي ما انتم شايفين بعمل الدايرة نص الدايرة على احدى الاطراف بتاعه الزرادية، وبعدين ساعات بنقلها الناحية التانية بتديني زاوية افضل في الشغل. فانا برضو لما اجي اشيل اللوب من اليمين مثلا، اجي احطها في العمود الشمال، بدل برضو ما اقعد افتكر او اخمن، لا انا عارفة انا متعلم معايا بالظبط اليمين زي الشمال بالظبط نفس المقاس. فبرضو بيسهل عليا الشغل وبيساعدني ان الشغل بتاعي يطلع نظيف ويطلع متناسق كله نفس الشكل. مادام انا مش عايزه اغير في المقاسات، لا انا بسهوله جدا بعرف المقاس اللي انا بستخدمه. الزرادية دي هي اكتر زرادية انا بستخدمها لللوبس الصغيرة والدوائر الصغيرة. زي ما انتم شايفين هي قصيرة جدا، هي تعتبر دي 3 في 1. كنت شاريها على اساس كده، انا كنت شاريها في الاول لاني ما كنتش لاقيه الا لوحدها. دي المفروض ان هي فيها جزء مبطط وفيها جزء قصافة، بس طبعا ما بستخدمهاش لان هي مش حامية قوي. زي ما انتم شايفين لان هي قصيرة الجزء المبروم بتاعها، فعزمها قوي، يعني ممكن تلفلي سلك يعتبر تخين، ده سلك 1.2 يعتبر من اتخن الاسلاك اللي انا بستخدمها. بتلفها معايا بكل سهولة، ما بحسش ان انا يعني صعب عليا. انما شايفين الزرادية دي اصلا من قبل ما ابتدي استخدمها وهي معوجة، واول ما بدأت الف زي ما انتم شايفين لا فرق، يعني في فرق ما بينها وكأنهم عايزين يتلووا على بعض العمودين. سيئة جدا بصراحة، الطقم ده كله ما استفدتش بولا قطعة منه، فانا ما انصحش اي حد ان هو يشتريه لانه فعلا فعلا رديء. النوع ده بالذات، اكيد في انواع تانية افضل وممكن تكون يعني خامتها افضل، بس انا ما كانش متوفر عندي في البلد اللي انا فيها او في المنطقه اللي انا فيها حاجه زي كده. انا جبت دول كلهم من محلات ادوات الاكسسوارات والخامات وكده. والزرادية المبرومة الكبيرة انا كنت شارياها من محل برضو عدد وادوات بتوع العمال، يعني مش ادوات الهاند ميد. زي ما انتم شايفين في برضو جزء حلو بحبه في الزرادية دي، هي الجزء الحز اللي تحت زي ما انتم شايفين كده. ده انا بحب استخدمه لما اجي احب اعمل لوب صغيرة قوي قوي، بعملها باصغر مكان في الزرادية وبعدين بضغطها في الجزئية دي، بتضغط معايا وبتصغر. لو جيت اضغطها بالزرادية العادية زي ما انتم شايفين هتلاقيها هي غصب عني، لان انا بضغط على دايرة بتقوم معوجة معايا السلك وما بتبقاش سهلة خالص، وبقى فيه احتمالية كبيرة ان السلك يتخربش معايا ويبوظ شكله. لان برضو انا بستخدم السلك مطلي بالورنيش، فده معناه ان هو لو اتخربش اقل خربوشة بيبقى باين وشكلها متبقاش حلو، ويبقى كده القطعة بتاعتي باظت، او جزئية السلك اللي انا بشتغل بيها دي باظت. فعشان كده لازم نراعي جدا وتبقى ناخد بالنا. برضو من اهم بقى استخدامات الزرادية المبرومة، هي زي ما انتم شايفين انا بعمل حلزون زي ما عملناه قبل كده، بعمل دواير، بعمل لوبز، لينكات الدوائر اللي بتبقى في الاول وفي الاخر، كل دي بالزرادية المبرومة.
كمان من اهم الاستخدامات عندي بالنسبه لي في الزراديه المبرومه هي تفنيش الاسلاك بتاعتي. في قطعه زي ما انتم شايفين الدلايات دي، انا الاسلاك اللي كانت في الخلف بتاع القطعه كلها فنشتها بالزراديه المبرومه. ولو حابين يعني طول ما انتوا بتتفرجوا على الفيديوهات بتشوفوا ازاي الشخص اللي بيعمل الفيديو سواء انا او غيري بيستخدم كل عدة في ايه، وهتعرفوا ساعتها ان العدة الواحدة ممكن يبقى ليها كذا استخدام، ممكن حد يستخدمها استخدام التاني ما يستخدموش. يعني كل واحد يعرف العدة بتاعته ويحبها ويحاول ان هو يعني يستغلها لأقصى درجة. زي ما انتم شايفين الجزئية دي برضو عندي كانت بايظة في الزرادية دي، بس عشان انا كنت فعلا الزرادية دي بحبها وبتفيدني لزقت الجزئين بتوعها دول بمسدس الشمع، فبقت يعني معقولة معايا وشغالة لحد ما. في ادوات بقى اضافية تانية بتبقى معايا على طول، لازم بستغناش عنها في الشغل. هي زي ما انتم شايفين عمود الخواتم ده، عمود خواتم خشب. زي ما انتم شايفين ممكن استخدمه طبعا في الخواتم، اعمل حلقان، اعمل الف عليه اي حاجة محتاجة ليها اسطوانة. وزي ما انتم شايفين انا بعلم عليها بالقلم المقاسات اللي انا يعني بستخدم، المقاسات اللي بستخدمها غالبا دايما، يعني اكتر مقاسات بستخدمها معلماها على العمود الخواتم. انا هوريكم دلوقتي ازاي تاخدوا مقاس من اي صابع عشان تحولوه لمقاس على عمود الخشب فتشتغلوا عليه، او ممكن الطريقه دي برضو تقولوها لاي زبون لو كنتوا بتشتغلوا في الاكسسوار. اي زبون مثلا اونلاين عايز يطلب منكم ستايل خاتم مقاسه مش مفتوح، تقدروا تخلوه يعمل هو الطريقة دي ويدوكوا مقاس بالسنتي وانتوا تحطوه على الخاتم. بيلفوا صابعهم بأي خيط. انا عندي هنا بواقي سلك، وارجوكوا يعني تاخدوا بالكم لو عملتوا حاجه زي كده، انا كنت واخده بالي، بس يفضل ان هو يكون خيط ومقص. وبعدين يتقص الخيط من غير ما يبقى فيه اي اوفرلابنج، يعني ميبقاش فيه خيط جاي على خيط، لا، يبقوا متلاقين الاتنين بالظبط على المقاس بالظبط عشان يبقى المقاس مظبوط. وبعدين هيجيبوا هتاخدوا الخيط ده او السلك ده زي ما انا عندي هنا، وهتفردوه على المسطرة بتاعتكم، فهتعرفوا كام سنتي. معرفة كام سنتي بتفيد ساعات، مش ساعات، هي على طول بتفيد دايما في شغل الخواتم، سواء كنتوا هتعملوا ويف على الباند بتاع الخاتم فتعرفوا هتعملوا ويف كام سنتي، كل ده يبقى له علاقة ومهم ان انتوا تعرفوا. وكمان تقدروا ان انتوا تجيبوا لو المقاس ده انتوا عرفتوه، تجيبوا قطعة نفس المقاس عندكم وتقوموا لفينه على عمود الخواتم وتشوفوا المكان المقاس بالظبط وتعلموا، ويبقى هو ده المقاس اللي انتوا المفروض تعملوا الخاتم المطلوب منكم عليه. ما تبقوش بقى محتارين مقاس كام. وطبعا اكيد لو زبون اونلاين مش هيعرف المقاسات ايه الشارت بتاع المقاسات، مثلا المقاس واحد يبقى كام سنتي، اتنين كام سنتي كده. يعني توفيرا على نفسكم وعلى الزبون بتاعكم ان انتوا بقى طريقة اسهل من كده. وطبعا ممكن انتوا برضو تقدروا ان انتوا تجيبوا تشارت المقاسات، هحاول ان انا احطه لكم ان شاء الله. وتعلموا برضو انتوا تعملوا مقاسات على عمود الخواتم بدل عمود الخواتم اللي كان اصلا المفروض ان انتوا بيتباع، بس هو برضو ما كانش متوفر عندي. زي ما انتوا شايفين انا عندي هنا ابرة تريكو، عندي منها مقاسين. هي ابرة تريكو كانت عندي، انا بشتغل برضو تريكو، فكانت عندي ما كنتش بستخدمها، ما كانتش عجباني، فقصتها وبقيت بستخدمها لاستخدامات كتير قوي. منها زي ما انتوا شايفين لا اعمل جامب رينجز او زراديات عليها، ليا فيديو مخصوص عن الحاجات عن ازاي نعمل الزرادية ولينكات معينة فيها بستخدم حاجة زي كده. وبرضو ساعات بستخدم ان انا اشكل التعليقة بتاعة الدلاية عليها زي ما انتوا شايفين. ممكن يبقى عندي منها كذا مقاس عشان استخدامات مختلفة، يعني مفيدة جدا وساعات كتير بستخدمها. طبعا ممكن نستعيض عنها بحاجات تانية، بس دي كانت اسهل حاجة عندي كانت موجودة. طبعا المسطرة لا غنى عنها في العدة بتاعتنا، لان انا بقيس يعني لما اجي السلك بتاعي زي ما انتوا شايفين بيبقى ملفوف بفرده كويس، وبعدين بقيس المقاس اللي انا عايزة اخده، وبعدين بقص
بالقصافة. فالمسطرة مهمة عندي بالنسبة لي، حتى لو كانت صغيرة كده مفيش مشكلة، لان عادة يعني اطول مقاس غالبا بيبقى مثلا 30 سنتي، ده العادي يعني، ده المعتاد. لو حاجة اطول من كده مفيش مشكلة، ساعات بضاعف. وبرضو عندي ساعات منصورة ببقى حطاها معايا لو احتجتها في اي ظرف. عندي هنا المبرد ده، مبرد انا كنت شاريه برضو من عند بتاع حدايد وبويات، ممكن مبرد زي مبرد القصافة او مبرد الضوافر، بس يفضل المبرد اللي يحمل معاكم بدل انتوا هتشتغلوا يعني شغل بروفيشنال. المبرد ده من اكتر الاستخدامات اللي بستخدمه فيه هو الهوك بتاع الحلق، لان انا لازم ابرم او ابرد الهوك بتاع الحلق كويس جدا من الطرف، لان هو لا هنعمل فيه لوب ولا هنعمل فيه دايره ولا اي حاجه، هو لازم السلك هيدخل في الخرم بتاع الودن، فيعني في الجلد مباشره، فلازم يكون مفهوش اي احتماليه ان هو يخربش او يعور او يضايق، يعني لازم يكون ناعم جدا، فلازم استخدم المبرد بتاعي. معايا برضو دايما لزق الورق ده، او اللي اسمه بينترز تيب بيسموه، لانه بيبقى عامل زي الورق غالبا بتوع الدهان، بيحطوه على اطراف الابواب او الاوكر او حاجه زي كده، عشان ما يجيش عليه الدهان بتاع الحيطان او كده. انا بحب استخدمه، من اكتر الحاجات اللي بستخدمه فيها ان أنا لما يكون عندي اسلاك كتير زي ما انتم شايفين، هعمل عليها ويف كبير، بمسكها لازم امسكها طبعا، احكم ماسكاها بايدي عشان ما تتحركش ويفي يطلع مظبوط، فايديا بتتعب. فانا بستخدم اللزق ده في ان انا الزق ارص الاسلاك جنب بعض بمسافات المظبوطه بتاعتها، والزقها كويس في طرفها باللزق ده، بتدي راحه جدا لايديا، مبضطرش ان انا امسك بشكل جامد او كده، فعضلات ايدي او يعني الفقرات تتعب، لا بتبقى سهله جدا بالنسبه لي في الشغل. زي ما انتم شايفين برصهم جنب بعض، طبعا ساعتها بيبقى فعلا اسلاك حقيقيه وتبقى مستويه ما فيهاش تنهيد او كده، بس انا بوريكم الفكره. وبعدين بلزقها واظبطها وبمسكها، بتبقى سهله جدا بالنسبه لي. وساعات كمان بيبقى عندي مثلا زي اسوره، كان عندي مثلا اسوره بستخدم 9 اسلاك، كل 3 لوحدهم، فكنت بلزق كل 3 لوحدهم وبعدين بلزق التسعة مع بعض. فزي ما انتم شايفين بتسهل عليا جدا، بس اهم حاجة ان انا اول ما اخلص، يعني بعد ما اخلص 3 4 تكرارات من الويف بتاعي، اشيلها على طول، عشان ساعات بتسيب لما بتقعد كتير بتسيب زي بواقي تلزيق كده. هي طبعا ممكن بمنديل مبلل او منديل فيه كحول بسيط تروح بكل سهولة، بس انا يعني بحب ان انا ايه، اول ما بقى مش محتاجاها بشيلها على طول. دي بقى علبة عندي، كانت علبة بتاعت حد من اولادي، كان جايب فيه سلايم، بحط فيه المكوكات بتاعتي اللي ببقى لفة عليها السلك. زي ما انتم شايفين انا بحب اكون طبيعية جدا وصادقة معاكم. زي ما انتم شايفين انا فتحت العلبة، طلعوا لي منحكشين كده، لان انا اخر مرة اشتغلت كسلت وحطيتهم على طول. هو المفروض انتوا بتلفوها كويس، وبعدين بيبقى فيه يا اما تدخلوها في خرم من الاخرام بتاعتها فالسلك يثبت وما يفكش، يا اما لو مفيش مش عارفين تدخلوا في الاخرام. انا دلوقتي هو الاسلاك وسعت من بعض، فالاخرام كلها مبقتش متاحه، فبقوم جايباها مع السلك الاولاني خالص، طرف السلك اللي انا بدأت بيه الف على المكوك اصلا، وبعمل لهم تويست بسيط مع بعض بيثبت مع مفيش اي مشكله. فيعني نصيحتي ان انتوا دايما تقفلوا المكوك بتاعكم قبل ما تحطوه، ما تكسروش زيه. المكوك مهم جدا بالنسبه لي في الشغل بصراحه، ساعدني كتير، سهل عليا شغل كتير. انا فكره المكوك مش بتاعتي، انا شفتها اول مره شفتها كان عند في قناه اجنبيه اسمها كيلي جونز جولري. بصراحه هي فنانه رائعه، يعني ان شاء الله اسيب لكم لينك القناه بتاعتها تحت. بصراحة عجبتني جدا الفكرة. هي صحيح ما كانش بتستخدم المكوك ده، كان مكوك يعني متقدم شوية عندهم، بس المكوك ده غناني عن المكوك التاني. انا جايبه 5 مكوكات، لان انا ساعات بحب ان انا لما اجي اشتغل مثلا قطعه محتاجه ان انا اعمل ويف في كذا مكان مش مكان واحد، ما اقصش المكوك بتاعي، لا احط مكوك تاني عشان اوفر في السلك، لان ممكن اقص سلك يطلع كبير فيطلع عندي فايض، يا اما اقصه صغير واضطر ان انا اوصل سلك جديد، وانا ما بحبش كده، فافضل عندي ده، بحس ان هو انسب.
زي ما انتم شايفين عندي سلك مكوك قديم مصدي شويه. المكوك ده انا بستخدمه دايما ان انا لما يكون مكوك خلص وعندي جزء بسيط من السلك فاضل، بقوم لفاه على المكوك ده، فلما اجي احتاج بعد كده طول سلك صغير لحاجات صغيرة أنا عارفة مش محتاجة مسافة كبيرة من الأسلاك، هبقى عارفة ان انا عندي هنا اطوال صغيرة اخد منها على طول بدل ما اقص من المكوك اللي على بعضه. الأحجار مهمة جدا في شغلنا، جدا جدا، بس انا للاسف خبرتي في الاحجار لسه يعتبر مبتدئه، فانا مش هتكلم فيها دلوقتي لغايه ما يعني ابقى اوصل لمرحله تسمح لي ان انا اتكلم في موضوع الاحجار وانواعها والافضل فيها. نيجي بقى لحاجه تانية انا برضو ما بستغناش عنها عند في الشغل بتاعي، مقلمه فيها اقلام والكراريس او الكشاكيل بتاعتي. انا عندي 3 كشاكيل، كشكولين منهم يعتبروا درافت او مسودة زي ما انتم شايفين، كلها شخبطات وحاجات كلها. بكتب الاول في الكشكولين دول وبكتب المقاسات، ولو في قطع هجربها الاول بجرب واعدل في المقاسات واعدل في عدد الويفز او عدد تكرارات الويف. كل ده بعمله الاول، وبعدين في الاخر خالص زي ما انتم شايفين الشخبطه، لما اخلص خالص واظبط المقاسات النهائيه بتاعتي هعمل ويف لكام سنتي، هعمل هلف حلزون هنا او هعمل كده. لما اخلص خالص اظبط ابقى عارفه ان مفيش تعديل على الاسلاك على المقاسات او على اي شيء. بقوم نقلاه في الكشكول بقى التاني التالت اللي انا هوريه لكم دلوقتي على نظافة بشكل مظبوط، وابقى عارفة ان هو ده المقاسات النهائية. هو كشكول مش كبير بس يعني كافي بالنسبة لي، زي ما انتم شايفين ان انا منظمة فيه شغلي وحاجتي، لو بحيث ان انا لو قطعة كنت عملتها وحبيت ان انا ارجع اعملها تاني ما ابداش من الاول خالص، يعني يبقى سهلت على نفسي. طبعا هو انا بصراحه الجزئيه دي ما كنتش بعملها قبل ما ابتدي اعمل فيديوهات، لان انا كنت بشتغل اكتر يعني بالنظر او بوين بنفسي، بس هي نصيحه كويسه. نيجي للاسلاك بتاعتنا. مبدئيا الاول الاسلاك بتاعتي اللي انا بشتغل بيها دي هي اسلاك مطليه ورنيش، سلك نحاس مطلي ورنيش اللي بيستخدموه بتاع الادوات الكهربائيه او اللي بيصلحوا مواتير. اي مواتير بقى، مواتير مكنه مروحه اي حاجه، بيلفوا المواتير بالاسلاك دي. فانا بروح للراجل بتاع اللي بيبيع الاسلاك لف المواتير، وعنده كل المقاسات، كل المقاسات موجوده عنده، بشتري عنده من عنده بالتمن. زي ما انتم شايفين لو مقاسات تخينة شوية بيجيبها لي ملفوفة على بعضها كده، المقاسات من 1 ملي فأقل بيجيبها لي ملفوفة على الجزء الكرتون زي ما انتم شايفين. المقاسات التخينة دي انا ما استخدمتهاش خالص، ده مقاس 1.2. ساعات بس نادرا بستخدمها لما حاجات تبقى محتاجة ان هي عايزة لها فريم، حاجة ثابتة، حاجة تخينة تتحمل معايا، ممكن استخدمها بس مش كتير. زي ما انتم شايفين انا عندي بقى لها شهور وزي ما هي تعتبر. دول بالنسبة لي ده سلك نص سنتي او 5 من 10. كان جاي انا استخدمت لفيت على الجزء البلاستيك ده يعتبر زي مكوك بالنسبة لي، فكانوا عندي فلفيت عليهم. ده كان سلك 2 من 10، كنت بستخدمه بعمل بيه شغل كروشيه وتريكو بالسلك. ان شاء الله ربنا لو ربنا اراد نبقى نعمل مع بعض برضو حاجة زي كده. فكنت حابة ان هو يبقى ارفع حاجة فيبقى سهل في شغل الابرة. ده السلك اللي انا كنت جايباه اصلا، اللي كان ملفوف عليه الملفوف على المكوك البلاستيك ده. ده سلك انا كنت جايباه اونلاين، بصراحة ما عجبنيش خالص خالص خالص. الوانه رائعة، كنت جايبة منه لبني بامبي بينك اكسدي ذهبي، الوانه جميلة جدا، بس مع اول حركة بالزرادية زي ما انتم شايفين بيقوم متقشر، والطبقة اللي تحت تبان طبقة تقريبا هي معدن او الومنيوم مش عارفة،
وطبعا مقاس واحد بس نص ملي، وحتى ليونته مش معجبنيش خالص. فانا فكيته ورميت السلك ولفيت عليه اسلاك تاني من اللي انا بستخدمها. السبب اللي مخليني ان انا استخدم الاسلاك المطلية دي هي بكل صراحة ان انا الاسلاك التانية مش متاحة قدامي. اولا في الاول ما كنتش عارفة ان انا ممكن اجيب مقاسات صغيرة من الاسلاك السلك النحاس الاصفر او الذهبي. ولما عرفت انا من الغربية طنطا، فصعب عليا جدا ان انا اروح حارة اليهود او انزل الساعة. انا ناوية ان شاء الله المشوار ده، ناوياه بقالي كتير، بس ان شاء الله يعني لسه ربنا ما اردش. ولما اجي ان شاء الله اكيد هقول لكم على الحاجات اللي انا اشتريتها. عندي هنا ده دول الاتنين دول مقاس نص ملي. زي ما انتم شايفين ساعات بيجي الوان مختلفة شوية. وده 7/10. ال7/10 بحب استخدمه في لينكات زي السلاسل، او نهايات السلاسل اللي بنهي بيها الكورد. زي ما انا هوريكم دلوقتي مثال. بتبقى حاجات لينك زي ما انتوا شايفين متربط مع بعض، يعني في راب في النهايتين، فما فيش طرف، مش محتاجه ان انا افتح مثلا لوب وادخل حاجه واقفل تاني. فمحتاجه ان هي تبقى فيها صلابه او تبقى قويه بحيث ان هي ما تتقطمش او ما تتفتحش مع اقل شده ومع اقل استخدام. ساعتها بستخدمها. ده انسيال. ده مش الانسيال، ده تجارب الانسيال. هحط لكم صورته ان شاء الله في الاخر. ده ما كنت بجرب فيه، انا عملته ب7/10، وعملته مره بالنص ملي برضو. بس 7/10 افضل، بيدي قوه شويه عن النص ملي، وفي نفس الوقت بيبقى فيه مرونه في الاستخدام. بستخدموش كتير السلك ده، بس بحب ان هو يكون على طول معايا. برضو النص ملي انا كنت بدأت الاول جبته عشان اعمل بيه الويف، على اساس ان هو ده اللي انا كنت بشوفه في الفيديوهات اللي انا كنت بشوفها، فيديوهات العربية. بس زي ما انتم شايفين دول اول حاجتين كنت عاملاهم بالويف. في فرق كبير جدا في شكل الويف اللي بنص ملي واللي ب3/10. طبيعي لان تخانة السلك مختلفة. اولا كان بيوجع صبعي جدا جدا، ضوافري كانت بتتعور وانا بشتغل. ماشي شكله كويس في النتيجة النهائية، بس مقارنة ب3/10 لا يقارن. لان ال3/10 بيدي رفعه وبيدي شكل يعني بيدي دمجة في الويف، تخليه كأن الواحد ما يبقاش عارف ان فعلا ده معمول بالايد ولا بالمكن. فدي حاجة عجبتني جدا في ال3/10. انا شفتها في الفيديوهات الاجنبية وكلهم ما حدش بيعمل ويف بالنص ملي ده ابدا. فقلت اما اجرب، بما ان السلك ده فيه منه مقاسات كتير. بصراحة لما جربت انا يعني مادام انا مش عايزة اعمل افكت معين بالسلك يبقى شكله بارز اكتر، فانا ال3/10 بالنسبة لي هو السلك الويف. زي ما انتم شايفين اسورة زي دي فيها دمجة في السلك ازاي، كأن هي اصلا كأنها عاملة زي ما تكون مثلا بلوفر او حاجة يعني، مدموجة جدا. محدش يقدر يوصل للدمجة دي بسلك نص ملي، لانه تخين على انه هو ينضم لبعضه ويندمج مع بعضه كويس بالطريقة دي. فمادام الواحد مش عايز اصلا الافكت ده، الافكت البارز للسلك بتاع الويف، ف3/10 هو النصيحة بتاعتي للاستخدام في الويف دايما. طبعا ده بالنسبة لي انا، او دي تجربتي انا. لو حد حابب ان هو يستخدم النص ملي، فده طبعا يعني كل واحد وحريته. دول بقى اكتر اسلاك انا بستخدمهم. التلات اسلاك دول هو ال3/10 احنا اتكلمنا عليه خلاص، وهو اللي انا بستعيض عنه بعلبة المكوكات بتاعتي. والسلكين التانيين اللي هو 1/10 وتمانية، 1 ملي عفوا، و8/10. ال8/10 هو اكتر من 1 ملي استخدامه، في فرق زي ما انتم شايفين. فبيديني مرونة، فالمرونة دي بتساعدني جدا لما اجي اشكل حاجات زي دلايات او اسورة، او يعني مادام حاجة انا محتاجة ان انا اعمل فيها اشكال كتير، انا ببقى محتاجة المرونة دي. ال2 ملي دول هيفرقوا معايا جامد في التشكيل. البنات اللي دايما بيقولوا لي ان هم بيسيبوا علامات في السلك، ما بيطلعش سلس معاهم او بيطلع فيه تنايات او كده،
جربوا نصيحتي واستخدموا اسلاك ارفع من الاسلاك اللي انتوا بتستخدموها، هتلاقوها ان هي بتبقى طريعه اكتر، فما بتحتاجوش ان انتوا تعملوا ضغط اكتر بايديكوا على السلك فيغير شكله. السلك ال8/10 بحب استخدمه في اي حاجه فيها ويف عامه، زي ما انتوا شايفين دلايات، لان الحاجات دي غالبا زي ما انتوا شايفين ما بستخدمش سلك واحد، بستخدم 3 4 5 اسلاك. برضو الاساور بعمل عليها ويف، الويف ذات نفسه بيديله صلابة. حاجة زي كده برضو عملت عليها ويف. فده انا مش محتاجة ان انا استخدم التخين قوي زي 1/10، 8/10 كافي جدا. ال1/10 بحب استخدمه حاجة زي خاتم، بالذات لو خاتم مفتوح. لو خاتم مقفول وعليه ويف برضو بستخدم 8/10. حاجة محتاجة فريم، زي مثلا كنت عاملة دلاية دريم كاتشر، فكنت محتاجة ان هي يبقى فريم دايرة فيبقى ماسك معايا ويديني قوة ما يتناش بسهولة، ساعتها بستخدم ال1/10. انما في الغالب دايما بستخدم ال8/10. وبكده نبقى خلصنا الفيديو بتاع النهاردة. معلش الفيديو كان دسم شوية وفيه معلومات كتيرة، بس انا حاولت ان انا اقول كل المعلومات اللي عندي وكل خبرتي. يا رب اكون منسيتش حاجة في الكلام. ويا رب يكون الفيديو مفيد بالنسبة لكم. ولو اي حد عنده سؤال تاني او في اي حاجة كانت مش واضحة في الكلام، ياريت يسيبها في الكومنت تحت وانا ان شاء الله هرد عليها. واشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.